الحكايه بتاعت ازاي بني ادم يبقى كويس دي، ده سؤال صعب جدا. ده هو اصلا صعوبته في الحقيقه، يعني هو ده صعوبه انك بني ادم، هو ان انت محتاج تعرف ازاي تبقى كويس، لان بقيه الحاجات كلها عارفه ازاي تبقى كويسه. يعني الفار عارف ازاي يبقى كويس، انت مش عارف، فده مشكل. فانا فالحكايه دي مفيش اجابه واحده لكل الناس، لانه انت اني كويس فيهم وانت هتبقى كويس ايه. ما احنا مليون درجه، احنا مليون يعني مرتبه، انت اني كويس فيهم. ودي غلطه كبيره بيعملها البني ادمين وهم بيتعاملوا مع الحياه البرانيه، ان هو بيقول لك عايز تبقى كويس يا باشا، يبقى معاك فلوس، يبقى معاك بيت، تبقى مش عارف ايه، متجوز، تبقى مخلف، تبقى مش عارف، عنده لسته كده من الحاجات، تنجح في المدرسه، تنجح في الجامعه، تبقى ناجح، تعمل بيزنس، تبقى مش عارف ايه كده. كل واحد بقى بيقول لك الكويس بتاعه. فتروح لواحد امريكاني تقول له يعني ايه كويس، يقول لك حاجه. تروح لواحد في امريكاني بس عايش بالفانيلا في وسط مش عارف ايه في تكساس، يقول لك حاجه تانية. تروح لواحد افريقي يعني ايه كويس. الحياه اصلا مليانه بتصورات عن ازاي تبقى كويس. فانت مسؤول عن انك تستكشف ايه كويس الحقيقي بتاعك انت. علما بانه ده شيء ملوش علاقه باللي يعجبك، لان انت ممكن يعجبك شيء، الله انا عايز ابقى زي كريستيانو رونالدو، انا كده هبقى كويس، انا عاوز فلوس كتير ابقى كويس. الحكايه دي مش بتاعتك، الحكايه دي انت مستلفها. هم بيقعدوا يبيعوها لك في الاعلانات وفي التلفزيون وفي التليفون، بيعلموك طريقه معينه انت هتبقى كويس فيها. فيطلعوا لك اعلان بتاع قريه في الساحل ويقول لك الحياه كما ينبغي ان تكون. ماشي، احلى مكان في العالم، ماشي زي ما تشوف. فانت دلوقتي المفروض انك هتحس ايه لو انا مش مع الناس دي؟ انا اكيد مش كويس. هو ده مش حقيقي، ده كذب. الكويس بتاعك هو كويس بتاعك انت، لازم انت اللي تستكشفه هو فين. الحاجه الوحيده اللي انا هحط عليها 50 خط وهسيبها كده عشان تبقى هي دي الاجابه بس، هي انك لازم تكتشف انت الموضوع بتاع كويس ازاي، ولازم تكتشف الموضوع انت تبقى كويس ازاي من جوات نفسك. لازم تروح لنفسك وتتصل بيك وتتصل بقلبك، وتروح باصص بقى لبره وتشوف انت عايز تبقى كويس ازاي في علاقتك باللي بره. ما انت مش ممكن تكون كويس وانت علاقتك بره مش كويسه، ومش ممكن تكون كويس وانت ما عندكش علاقه بنفسك اصلا. العلاقه دي تبقى كويسه، فبعدين العلاقه دي تبقى كويسه. فانا ممكن ابص كده واقول انتوا عارفين ايه، انا مش عايز اعيش العيشه بتاعتكم دي، انا عايز اعمل حاجه تانية. انتوا عارفين ايه، انا مش عايز اكون الحاجه دي، كل الحاجه اللي انتم متفقين عليها دي انا مش عايز اكونها. انا هبقى كويس لما كده. انتوا كلكم عايزين تخرجوا، انا مش عايز اخرج. انتوا كلكم عايزين تعملوا، انا مش عايز اعمل. انا لازم الحكايه دي بيرمننت، يعني نكتبها بالحبر على وشك؟ لا. ممكن تتغير. فانا دلوقتي حالا انا الكويس بتاعي ان انا لازم اسكت، فما تقعديش تقولي اتكلم. انا دلوقتي الكويس بتاعي ان انا عايز اعبر عن نفسي، ما تقعديش تقولي اسكت. انا عايز الاقي الكويس بتاعي، انا عايز اقعد اجرب. هو بقى الطبخ بيحصل كده بقى، ان انا بجرب طريقه وبعدين اشوف اثرها على نفسي، اشوف اثرها على ما حولي، وبعدين استنى ده بتاع الناس كلهم مش طايقيني، اكيد انا عامل حاجه غلط. اعمل الطريقه، انا ساكت ما بقتش عارف اتكلم، انا دخلت جوه، وقعت جوه نفسي قوي، مش عارف اطلع بره. حد بيقول لي ازيك مش عارف ارد، لا يبقى لازم اطلع بره، وافضل اجرب كده كده زي ما كده. زي واحد بيبقى شاف، يعني واحد بيبقى طباخ ماهر ازاي بيقعد يجرب. طب نزود البتاع، طب جرب، لازم تجرب. اهو جرب، ايوه كده كويس. كويس يعني ايه بقى؟ ايوه ده كده عظمه، ده كده كسرنا يا عم، ولا عايزين نكسر الدنيا ولا عايزين عظمه ولا عايزين زفت، عايزينك كويس. انت كويس، انا كويس، الحمد لله انا كويس. كويس مش يعني كل حاجه في حياتك ماشيه زي ما انت عايز. كويس يعني مش كل الناس بتحبك وكل الناس بتسقف، ده مش معنى كويس. كويس يعني ايه؟ يعني ايه؟ يعني انت لاقي، بس لاقي كويس. لما تلاقي حاجه كويسه كده انت هتعرف. دور على الحاجه اللي انت مش عارفها دي. انا عاوز ادور على فين ببقى كويس، عاوز ابقى كويس. وكويس ده يعني ايه؟ permanent state برضو، يعني خلاص انا بقيت كويس بقى فهنبطل، لا. كويس يعني ايوه زي العربيه كده. العربيه مثلا تبقى ماشيه على، كل عربيه عندها بناء على الشارع عامل ازاي وهي عامله ازاي، عربيه ايه نوعها وايه مواصفاتها، وعندها سرعه معينه كده
بتبقى العربيه كده ماشيه، مش بتبكبك ومش تعبانه. RPM كده في حته كده 2 كده 2 ونص somewhere. الموتور ده معمول ممكن يقعد على السبيد دي 10 ساعات ما يتضايقش. ده المكان ده كويس للعربيه دي. بالراحه العربيه تبقى من كده، بسرعه العربيه تبقى تعبانه. برضو انت كمان كده تقرص ولا مش عايز تبقى كويس، عايز تلاقي المكان اللي انت الكويس اللي انت ممكن تشتغل منه، عشان لما تشتغل من مكان كويس شغلك هيطلع احسن. عايز تلاقي المكان الكويس اللي ممكن تروح منه، عشان لما تروح وانت في مكان كويس هتعرف تكلم الناس في البيت دول مكان كويس. عايز تلاقي المكان الكويس بتاعك، عايز تلاقي المكان الكويس عشان لما تيجي تصلي تعرف تصلي. انت دلوقتي لو انت مجنون دلوقتي واقف تصلي، يعني هتصلي ازاي يعني؟ ولو انت مجنون رايح تكلم مراتك وتكلم عيالك هتكلم ازاي؟ هتبقى مجنون. مجنون رايح اكلم ابني وانا مجنون، طب هيعمل بيا ايه؟ ولا حاجه. هيتعلم مني يبقى مجنون زي لما يكبر. خلاص ان شاء الله نبقى كويسين كلنا.